السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله رب العالمين، أحمده وقد أسبغ علينا الخير الجزيل وأسبل علينا الستر الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون، بتقوى الله تبارك وتعالى تصلح الأعمال وينال الفوز والرضوان. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المسلمون، ألا ما أعظم هذا اليوم الذي نحن فيه. اجتمع فيه يوم عرفة بيوم الجمعة. فأما يوم الجمعة فقد قال صلى الله عليه وسلم: خير يوم طلعت عليه الشمس يوم الجمعة. وأما يوم عرفة، وما أدراك ما يوم عرفة، فهو يوم شريف قدره، يوم تعتق فيه الرقاب ويسمع فيه الدعاء ويجاب. عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيه عبدا من النار من يوم عرفة، وإنه ليدنو ثم يباهي بهم الملائكة فيقول: ما أراد هؤلاء. رواه مسلم. واعلموا يا مسلمون أن عتق الرقاب وإجابة الدعاء وغفران الذنوب والأوزار هو عام للواقفين بعرفة وغيرهم. هو عام للواقفين بعرفة وغيرهم من أهل الأمصار
قال الحافظ ابن رجب رحمه الله: ويوم عرفة هو يوم العتق من النار، فيعتق الله تعالى من النار من وقف بعرفة ومن لم يقف بها من أهل الأمصار من المسلمين. فلذلك صار اليوم الذي يليه يوم عيد لجميع المسلمين في جميع أمصارهم لاشتراكهم في العتق والمغفرة يوم عرفة. وإذا وافق يوم عرفة يوم الجمعة كان له ميزة على سائر الأيام من وجوه متعددة، منها أنه اجتماع اليومين اللذين هما أفضل الأيام، ومنها أن ذلك يوافق حجة النبي صلى الله عليه وسلم، ومنها أن الجمعة هو اليوم الذي فيه ساعة محققة الإجابة، ويوم عرفة من الأيام التي يستجيب الله فيها الدعاء، وخير الدعاء دعاؤها. قال صلى الله عليه وسلم: خير الدعاء دعاء يوم عرفة، وخير ما قلت أنا والنبيون قبلي: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. فاجتمع لكم يا مسلمون في هذا اليوم نسائم الخير والرحمات، ونفائس المنح والبركات، وعظائم الجود والعتق والنفحات، وموجبات المغفرة وإجابة الدعوات. فإذا جمعتم مع ذلك كله دعوة الصائم التي لا ترد، كان ذلك أدعى للاجتهاد في الدعاء والتضرع لرب العالمين. عباد الله، اجتهدوا في بقية هذا اليوم الفضيل، وتضرعوا إلى ربكم وادعوه خوفا وطمعا، واستغفروا ربكم من الذنوب والخطايا، وادعوا لآبائكم وأمهاتكم وأبنائكم وللمسلمين ومن تحبون. فأظهروا يا مسلمون في هذا اليوم التوبة والاستغفار والتذلل والانكسار والندامة والافتقار والحاجة والاضطرار، فوالله إن في هذا اليوم من الفضائل والخيرات ما تستحق لأجلها أن تبذل الأوقات. وادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة، فربكم سميع عليم غني كريم. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني الله وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي لا خير إلا منه، ولا فضل إلا من لدنه، ولا اعتماد إلا عليه، ولا ملجأ منه إلا إليه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المسلمون، من السنة في هذه الأيام التكبير مطلقًا ومقيدًا، والمقيد هو الذي يكون أدبار الفرائض، ويبدأ التكبير المقيد لغير الحاج من فجر يوم عرفة، وللحاج من ظهر يوم النحر، ويمتد في حقهما التكبير مطلقا ومقيدا إلى آخر أيام التشريق. أيها المسلمون، وإن من شعائر ديننا صلاة عيد الأضحى، وسوف تؤدى في هذا الجامع بإذن الله تعالى غدا، فاحرصوا على أدائها وحاذروا تفويتها، ومروا أولادكم وأهليكم بها، فقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يأمر الناس بالخروج إليها. والأضحية يا مسلمون شعيرة عظيمة، وإن من خير ما يتقرب إلى الله في يوم الأضحى إهراق الدم. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها، ولكن يناله التقوى منكم. فطيبوا بها نفسا، وتخيروا أنفسها، وتحروا وقتها. ووقتها يا عباد الله
من بعد صلاة العيد إلى غروب الشمس من آخر أيام التشريق. ومن ذبح أضحيته قبل صلاة العيد فهي صدقة من الصدقات، وعليه إن أراد أن يضحي أن يذبح أخرى بعد الصلاة. ويحرم صوم يوم العيد وأيام التشريق وهي 3 بعد العيد، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: أيام التشريق أيام أكل وشرب وذكر لله. ألا فلنتق الله أيها المسلمون، ولنتزود من خير الأعمال في أعظم الأيام، وأكثروا من ذكر الله فيما بقي لكم من هذا اليوم العظيم. ولا يكن حظنا مجرد السماع بفضائلها في خطبة أو موعظة أو فيما يرسل إليه من الرسائل ثم يكتفي بإرسالها إلى غيره فحسب. قال سبحانه: من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا، ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا. وفي الحديث القدسي الذي رواه مسلم قال الله تبارك وتعالى: يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها، فمن وجد خيرا فليحمد الله، ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ثم اعلموا رحمني الله وإياكم أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، فقال في محكم التنزيل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الكفر والكافرين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واحمي حوزة المسلمين، واهد ضال المسلمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، دقها وجلها، أولها وآخرها، سرها وعلانيتها. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم وآنس وحشتهم ونقهم من الذنوب